Page 81 صفحة 81 Task 1 تمرين 1 I read أنا أقرأ the text النص بمعنى نص صفحة رقم 80 and complete the table وأكمل الجدول. Time الوقت event الحدث أو الفعل. حسب النص I get up أنا أستيقظ على الساعة 6:30 صباحاً. نكتب في خانة time 6:30 a.m. I get up. I wash my face أغسل وجهي. Have breakfast أتناول فطور الصباح. And get dressed وأرتدي ملابسي. في السطر الموالي لدينا time 8 a.m. الساعة 8 صباحاً. حسب النص أبدأ دروسي أو درسي الأول على الساعة 8 صباحاً. أكتب في خانة الفعل أو الحدث events I begin my first lesson. I begin أنا أبدأ my first lesson درسي الأول. الحدث الموالي أو الفعل الموالي I watch TV أنا أشاهد التلفزيون and drink milk وأشرب الحليب. حسب النص أنا أقوم بهذين الفعلين على الساعة 5 مساء 5 p.m. الحدث الموالي I do my homework أنا أقوم بواجبي المنزلي. I do my homework. وحسب النص أقوم بواجبي المنزلي أو أنجز واجبي المنزلي على الساعة 6 مساء 6 p.m. ثم لدينا الساعة 9 مساء 9 p.m. حسب النص على الساعة 9 مساء أذهب إلى سريري أو أنام. I go to bed. ثم في الأخير لدينا weekend أي في عطلة نهاية الأسبوع. حسب النص أزور جدتي في الريف. I visit my grandmother in the countryside. ننتقل إلى التمرين الثاني. Task 2 I put the verbs. I put بمعنى أنا أضع. The verbs الأفعال in في the present simple زمن المضارع البسيط. الفقرة الموالية تتحدث عن أكرم ونشاطاته اليومية. لدينا أفعال بين قوسين باللون الأخضر يجب أن نصرفها في زمن الفعل المضارع البسيط. نبدأ. أكرم هو الفاعل في هذه الجملة، يمكن تعويضه بضمير الغائب المفرد هو he. الفعل wake بمعنى يستيقظ up at 6:30 على الساعة 6:30.
عند تصريف الأفعال في زمن المضارع البسيط مع ضمير المفرد الغائب هو أو هي he or she أو it لغير العاقل، نضيف حرف s في آخر الحرف أو في آخر الفعل، فنقول wakes. أكرم wakes up at 6:30. نواصل. he بمعنى هو، الفعل get dressed بمعنى يرتدي ملابسه. نفس الشيء نضيف حرف s لآخر الفعل get عند تصريفه في زمن المضارع البسيط، ونقول he gets dressed. and ولدينا الفعل have breakfast at 7 o'clock. have breakfast at 7 o'clock بمعنى يتناول فطور الصباح على الساعة 7 تماما. عند تصريف الفعل يملك أو يتناول have في زمن المضارع البسيط مع ضمير الغائب المفرد he, she أو it، نقول has and has breakfast at 7 o'clock. نواصل. at 7:30 على الساعة 7:30 he ضمير الغائب المفرد، الفعل go بمعنى يذهب to school إلى المدرسة. نفس الشيء نضيف لآخر الفعل go الحرفين es ونقول he goes. انتبهوا، هنا لا نكتفي بإضافة حرف s فقط لآخر الفعل، بل نضيف es لأن الفعل go ينتهي بحرف متحرك o. نواصل. his lessons يعني دروسه أي دروس أكرم، الفعل start تبدأ at 8 على الساعة 8. نقول his lessons start at 8 يعني نكتفي بالفعل كما هو دون إضافة حرف s. لماذا؟ لأن الفاعل جمع غائب his lessons. and والفعل finish بمعنى تنتهي at 5 على الساعة 5. نفس الشيء، بما أن الفاعل في هذه الجملة هو his lessons بمعنى دروس أكرم جمع غائب، فنكتفي بالفعل كما هو دون أن نضيف s أو أي شيء آخر. in the evening في المساء أكرم، هنا نعود إلى الغائب المفرد هو الفعل do his homework يعني يقوم بواجبه المنزلي، ونقول أكرم does his homework بمعنى في هذه الحالة أيضا نضيف الحرفين es لآخر الفعل do مثل الفعل go، نقول he goes والفعل do he does. الجملة الأخيرة his favorite hobby بمعنى هوايته المفضلة هي الفعل be playing football لاعب كرة القدم. إذن نقول his favorite hobby is playing football.